يعني الناس اللي غادي يجيو يتقداو من عندنا، سواء جاو عندنا المحل، سواء خداو par téléphone او livrينا اليوم السلعة ديالهم، غيتقيدوا معاكم في الطنبوله. هادشي اللي كاين. بالنسبة للناس اللي تيقول لك بزاف ديالي باش تكون الريحة ديال زيات والدور في المغرب كامل. اختي، كنبداو حنا من شانيل، من ديور، اي حاجه، نينا ريتشي، اي راس تلقاها. راه عندنا اكثر من 800 نوع ديال العطور، فيهم رجال ونساء. وعندي عطر ملكي، هذا هو اللي الحمد لله تعرفنا به في المغرب مزيان. شوية نقيطه غير راس، شوف غير هذا، دينا واحد هنا وهنا. الديور الكبار، هذا هو عطر ديال الديور الكبار، واحد. عطور نسائيه، وهادو عطور ال niche. اكثر من 800 عطر اللي تتواجد عندنا في المحل ديالنا. كاينه فيها المراكيت ديال ارماني privé، كاينه Tobacco Vanille، كاينه كيرك ريفر. هذه من العطور اللي صراحة دير منها رشه ولا جوج على ما يتعطلوش. غير هو الشرط الوحيد اللي عندهم هو يكونوا مستعدين باش يبداو في التجاره. اما كميدان ديال العطور، 200 درهم تبدا، ما كاينش شي مشروع ب 200 درهم تبدا، لا. صراحة عنده عطور رائعة وكتبقى في الحوايج بزاف لمدة طويلة، وكنصحكم كاملين تجيو عنده، راه كاين في التجارة. انا déjà كناخذ من عنده بالجمله. بالجمله. واخا، شاركي معنا مثلا غير فين كتبيعي، ما تقوليش ما تقوليش فين بالضبط، ولكن واش كتبيعي les amis ديالك؟ كتبيعي؟ مع بنات صحابات في الدار؟ بنات صحاباتي في الدار، بزاف الجيران، بنت الحوايج وبقى فيهم الريحه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو ديال اليوم، غيكون عند زياد مالك العطور بامتياز، اللي اكيد السمعة ديالو سابقة وحتى الريحة ديالو سابقة. بالنسبة اليوم غادي تكون مفاجأة من العيار الثقيل، خليكم معنا. بغيتكم نتوما تكونوا من الناس اللي غادي يكونوا في المسابقة اليوم ويكونوا من الفائزين ان شاء الله. خليكم معنا في la vidéo. الله، السلام عليكم خويا زياد. عليكم السلام. لي لاباس عليك؟ اولا، قبل ما نجبد العطور ديالي ولا نجبد اي حاجه، كان بعدا كنشكر هاد السيدة هذه. شكون هاد السيدة؟ شكون؟ شكون؟ هي. من بعد الله سبحانه وتعالى، صاحبة فضل كبير على بزاف ديال الشباب وعلى بزاف ديال الناس. صراحة سباق الخير، الله يعاونها، الله يستر ليها. هذا شرف ليا بعدا كنتعامل مع هاد السيده، والحمد لله تلاقيت معها مده قديمة مع وليداتها ومع راجلها. الحمد لله كنعرفوا مزيان، هذا هو الخير. ولكن اش ندمتي؟ ندم انه ما عرفناش بشحال هذه، قالت لك حتى شوف. الحمد لله، انسانه صراحه، راجل ونص. وكافحة. وتبارك الله، امراة مغربية فعلا. اش نقول لك سي حسين، اجي معنا، اجي اجي، تفرجت الله، اجي. لا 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 لا، اجي، الله يرحمك، اجي، الله يرحمك، حتى جارك والذهب. اجي. حسين، انت هو فين تصور له؟ جيتي مصور عليها. جيتي لي مضمر ولا باقي؟ موجود العدم. الحمد لله، انا كيعجبوني الشباب اللي كيبغيو يخدموا، وتبارك الله واستعمل الله. كاين واحد طلعنا واحد ال groupe خطايا فيه في زياد. فيه زياد، فيه عادل بلاكيور، فيه نور الدين، فيه واحد الولد تا هو صاحب عادل، فيه حسام تبارك الله. الحمد لله. فيه صاحب عادل تا هو اسماعيل. الشباب كلهم تبارك الله اللي باغيين يخدموا على ريوسهم. في واحد الوليد كيدير plaqueur في قصريه ديال فوكس، تا هو البنات خاصكم تشجعوه. خو عادل. لا، خو داك الدري الصغير السمامه. الدري السمامه القصريه فوكس. أشرف. اشرف. المهم، كيف تكون شي شباب جديد وباغي يخدم وعنده الطموح ويستاهل انه يتشهر، خاصنا نبينو. واللي معطوب بحالنا، لا، واللي معطوب. لا لا، كلشي. شكون هو اللي بلاصهم؟ شكون؟ والسي عادل. شكون هو؟ لا، سميتو الصديق ديالنا اللي في سيدي مومن. لا، قلتها نور الدين. قلتي نور الدين وانا ما رديتش البال. نور الدين. امينه، بغينا نفرحوا الشباب ابتداء مناش يبدا مشروع ديالو وينجح ليه مع عطور زياد. زياد كيبداو ب 200 درهم، 10 ديال القاعي كيبدا المشروع ديالو. لان نعاود ليا زياد قال لي التجارب ديال الشباب اللي جاو عنده داروا هاد سميتو بداو مشروع ب 200 بداو مشروع ديالهم بعيد. ومشاو بعيد. كيجيو حتى الافارقة، حيت الافارقة راه مهتمين بالعطور. غتعطي عطر فيه شي ريحه ماشي هي هذيك، والله ما يبغيهاش فعلا. يعرفوا يشموا، عندهم واحد النيف، سبحان الله العظيم، تتعطيه تيقول لك عطيني هذاك. الحمد لله تا هما نجحنا معاهم في المشروع عندهم نفهم ديالنا. كبير داك. الحمد لله، كنصيفطوا دابا السلعة كيموتوا على سميتو السينيغال، تنصيفطوا بزاف ديال الدول الحمد لله، والناس فرحانين وما حدهم تيجربونا، وهما ما بقاش كيجربونا، لا صافي، كيتقداو مباشره. كيتقداو عينيهم مغمضين صافي. الحمد لله، المحلات ديالنا. غاديين في استمرار الحمد لله، وكنحاول نفتح شوية شوية، ما تنبغيش ندير كبيرة لان صعيب تحل محل شي مدينة وما تهتمش بالزبائن ديالها. بصح عندك تجيب وحده اللي غتنصب عليهم ولا شي وحده ينصب عليهم باش يبيع لهم السلعة، لا، انا ضد هذه الفكرة. انا باغي نمتعهم. انا كيجي عندي client تنبقى نشم ليه تيبغي هو شنو بغا، ماشي يحطها في البلاكار ويلوحها ولا يلوحها يقول لك لا، خصك تعطيه ذوقه ال client. تتوصلوا ديك الريحة اللي باغي هو. لا، وخصك تشارك معاه في الهاتف شنو السن ديالو، شنو العمل ديالو، حيت كاين واحد اللي تيعمل عمل مثلا في ادارة ماشي هو بحال اللي تيعمل عمل في ادارة اخرى. مثلا الادارة تكون فيها ناس مجتمعين فيها نساء ورجال، راه ما يمكنش واحد يدير العود ويخنق هذوك الناس. صح، عندك الحق. راه زوين. برافو عليك. فهمتي، ما يمكنش تعطيه العود يخلق لك الناس يجي يقولوا لي هذا العود خايب ما تبقاش تشريه. اذا تما فين خطأتي، خصك تعطيه شي عطر الناس يتفاجئ عليهم كامل. كاين ناس واحد خدام كمدير دير العود انت بوحدك البيرو ديالك، دير العطر اللي بغيتي، خلي الناس اللي يدخلوا يتحملوا. فوق شنو النوع ديال البارفان اللي غتوافقوا؟ لا، من القديم اختي غزاله، اختي امينه، راسي كاين اللي كيوقف عليه تيقول لي يقول لي انت شنو يصلح لك، تيقول لي كيفاش عرفتي هذه اللي كندير العطر ديالو، وهذه كنتحدى بها قليل صحاب العطور اللي الحمد لله ما نقولش لكم انا ولا هذا، خليها تكتشفوها انتم. داكشي فضل عند الله، تيوقف الانسان كتعرف انها عطر كيبغي من الاخر، يجي راجل يجي مراة يجي ولد يجي بنت يجي رجال، راجل حدا راجل، هذا تنعطيه عطر وهذا تنقول ليه لا ما يصلحلكش هذا العطر. تيقول يعني لي كيوقف علاش؟ حداك الزبون تنقول ليه كتقراه. شمو وشوف، تيشموني فعلا، تيقول لي لا، وتنقول ليه علاش هذا عجبو وانت ما عجبك، تما تيقول لي بان عندك الصح وما يعطيك الصحة. وهذا هو الفضل اللي عطاني الله سبحانه وتعالى، وبسبب كله الدعاوي اللي تدعيو معايا، الله يسهل عليك. المسلمين، الناس زوينين تيفرحوك، الناس اللي تيدوي معاك باخلاق عالية، وسبحان الله العظيم واحد الاحترام كاين في السوق. وتا السيدة صراحة اكيد السمعة ديالك سابقاك والخدمة ديالك سابقاك، وامينه امينه امينه راها حبيبه الكل، كلشي كيبغيها، لا الكبير ولا الصغير، وخيرها سابق على الكل صراحة كان. بطبيعة الحال خير الحمد لله، لان الانسان قلبه كبير تيبغي الناس. هي كانت كتقول لي علاش تتلاقى مع شي واحد تقول لي دير تيك توك، دير اشهار باش تخدم باش يعرفوا الناس. حاجة انا في التسجيل في القنوات ما كنعرف حتى شي واحد فين ندير، انا اول وحده دخلت عليهم كامل. ونزيدكم واحد الحاجة، عرفتي شي واحد اللي عرفات عنده التعامل ماشي هو هذا، ما تعقلش عليه، ما تعقلش عليه، ولا عرفت عندي السلعة ماشي هي هذيك كتضحك. مثلا فهمتي، وما كتشجعش مع اي واحد، تشجعك تقول لك خدم، وتدافع على الناس اللي كتدوي معاهم. كتقول لك الناس احترمهم، الناس تعامل معاهم مزيان، والحمد لله هذه التربية حنا تربينا فيها، وهي راه كتعرفنا الحمد تربينا لله. في السوق بحال هكا. حنا تربينا مع الناس، ما نقدروش نشوفوا شي حاجة خايبة الانسان واخا يكون ما كيدويش معنا ما نبغوش ليه الشيء. المدينة القديمة راه خرجوا منها اجيال، راه المدينة القديمة راه هي الاولى في التاريخ المدن القديمة، والحمد لله حنا تربينا فيها وعشنا مع ناس كبار، وكانوا والدينا تا هما فيها، وكل شيء كيبغينا اللهم لك الحمد. وزدنا معكم حتى نتوما الناس اللي برانيين خارج الوطن، جيو عندنا مرحبا بكم، ما نطولش عليكم. اشنو المفاجاة اللي محضر ليا الفان ديالك؟ كاينين في هذا العيد المبارك، عيد كبير، دير ليهم فكرت انا طنبولة. فكرت كنت غادي ندير 4 ديال الخرفان، 4 ديال الحواله في العيد. ساعة شفت المسؤولية غادي تقال عليا، خصني الخرفان فينا نديرهم، كيفاش نصيفطهم، بزاف ديال العادات. قلت غادي ندير كل واحد 2500 درهم. يعني اللي جا غيتقدى، اللي جا تقدى وقيدنا ليه النمرة ديالو غادي نحطو في صيفط ليه الطوموبيل. السلعة كيف كاين هنا. بالنسبة للناس اللي تحط ليه خارج. الرقم ديالو في طومبول، خاصك دير واحد القرعة. نكملوا زياد، يعني الناس اللي غادي يجيو يتقداو من عندنا، سواء جاو عندنا المحل، سواء خداو par téléphone او livrينا اليوم السلعة ديالهم، غيتقيدوا معاك في الطومبوله. هادشي اللي كاين. بالنسبة للناس اللي تيقول لك سجلني سجلني سجلني، راه ما يمكنش نجاوب الناس كاملين، ما يمكنش غادي نسجل الانسان وما نعرفش نمرتو، فهمتي؟ خاصو يكون مقدي، خاصو يكون حتى ديال هو أول مقدي، حاجة. ولا يكون على الاقل دوا مع يعني كاينه التليفون. المصداقية. المصداقية الحمد لله، المصداقية اللهم لك الحمد، الناس كيعرفوها، حنا ما محتاجينش نشكروا راسنا. زياد شوف، زياد خصو يكون بحال خوكم في الدار، القرعة ديالو في الدار، ضروري تشوف الريحة ديال زياد، راه تفكر زياد. تفكر زياد، هذا هو الهدف ديالي، باش تكون الريحة ديال زياد تدور في المغرب كامل وخارج المغرب. تيحل الانسان البلاكار ديالو، كان كنفرح بال original، دابا تيفرح بال original وتيفرح بالعطور ديال زياد، فعلا غادي يفرحهم. والناس اللي تيعرفوا زياد يكتبوا لي des commentaires عافاك كيفاش جاك العطر، ماشي يقول لك شكرا جزاك الله خير، لا، يقول كيفاش جاك العطر وشنو العطر اللي خديتي واين مدينة انت، باش الناس يسولوك وشنو خديتي ويساعدوا انت كذلك. واخا ممكن تعطينا انواع ديال العطور اللي عندك باش نختموا هذا الفيديو؟ اختي كنبداو حنا من شانيل، من ديور، اي حاجة، نينا ريتشي، اي حاجة، اي بارفان طاح لك على راسك تلقاه. راه عندنا اكثر من 800 نوع ديال العطور، فيهم رجال ونساء. والعود وال unisexe. مختلط. مختلط. بالنسبة لل parfum niche، هاد القراعي دابا غير تنتيستيو فيهم الناس. هادو كتيستي بهم؟ ها. بهم الناس. بالنسبة لل niche راه من اغلى العطور. بالنسبه لل niche، ال parfum niche هما دوك العطور اللي غاليين، اللي فايتين 3000، 4000، 5000 درهم. كاين اللي تيدير 5000، 7000 درهم. عندي واحد العطر كيدير 7500 درهم، عندي عطر تيدير 4700 درهم. غتقول لي راه كاين عند شي واحد، راه قليل يطلعوا لك بهذا الجودة كعطر، ولكن ملي يصيفطوا ليك ولا هذا خصك دير واحد المقارنة ما بينه وما بين العطر الزيادة. وديما الواحد يجرب، ما يقولش لا راه فايت تعاملت مع واحد الشخص وعطاني الريحة خايبه، ما يمكنش زيادة راه يمكن في حاله. لا، تنقول لك جرب، راه 30 درهم. وعندي عطر ملكي، هذا هو اللي الحمد لله تعرفنا به في المغرب مزيان، هو هذا عطر ملكي. هذا عطر ملكي، هذه القريعه صغيرة فيها 3 ميلي كدير 150 درهم. هذه فقط شوية منها، شوية نقيطه، غير راس، شوف غير هاي، دير واحد هنا وهنا. صافي تريح. هذه ما كاينش شخص صيفطها لي وقال لي الله يرحم لك الوالدين عطر يستاهل، لان تمشي لبلاصه اخرى تاخذ بصح. واو، دا ريحه وصلت. وصلتك ريحته ياك؟ واعره. هذا راه ريح عطر ملكي، ما نقولش لك فين تيكون، ولكن تيكون في القصور وفي الديور الكبار. تيقول لك انا قصدت الديور، قصدت الديور الكبار. هذا هو عطر ديال الديور الكبار، واعر. ماشي كندير ليه الاشهار، ولكن قولا وفعلا عطر وتفكرني به. وفي عوض ما تطلبوا من شي واحد جاي من السعودية ولا العائلة جاية شي عطر من السعوديه، جي زياد. هما عند زياد. غادي يبيع لكم عطر رخيص بالجودة عاليه. راه كنهضر معاكم بلسان الصدق، ماشي فقط اشهار ولا. ريحته واعره. شتي؟ وبالنسبة لهاد العطور، عطور نسائيه، عطور نسائيه، وهادو عطور ال niche، وكاينين هذوك العطور راهم ال niche تا هما فيهم العود وفيهم ال unisexe. Il y a tellement de bons كاينين كما قلت لكم راه اكثر من 800 عود، 800 عطر، اكثر من 800 عطر اللي تتواجد عندنا في المحل ديالنا. كاينه Vert Malachite ديال Armani Privé، كاينه Tobacco Vanille، كاينه Kurk River. Coco Vanille, j'ai le Coco Vanille. Invictus ديال Paco Rabanne، Invictus Victory، Invictus العاديه، كاينه Acqua di Gio Profondo Boss The Scent، كاينه Strong Me ديال Paco Rabanne. وعندنا العطور اللي مركزه بزاف، عطور الواعره كدير 150 درهم. هذه من العطور اللي صراحة دير منها رشه ولا جوج ماشي كتبقى، هذه كتلصق، هذه في السوبر، هذه في العطر، هذه Ombre Nomade في الاصلية كدير 3500 درهم. شميتي اختي ياك؟ واعر. وكاين عطر ديال الزهر، الناس اللي تيبغوا fleur d'oranger حتى هي 150 درهم. هادشي راه موجود في السوق، ولكن الجودة راه كلشي تيقول لك انا عندي العطر. لا، تبارك الله، السمعة ديالك سابقاك. الحمد وبارك لله. الله، الناس كيجيو كلشي ما شاء تيقول الله من لك اي عندي مدينه. العطر. انا ما كنخسرش الاخرين، ولكن كنقول لكم جربوا. صح. فهمت؟ شمي شمي شم شم. شي كلمة للناس ديالك اللي كيجيو يتقداو عندك من جميع المدن، من كازا، من اي بلاصه، من العالم. من العالم دابا. من العالم. الكلمة اللي تنقول لهم هما ديروا النية اول حاجه، وثانيا بعد الخطرات تنكون في شي مجمع، الصراحة مجمع واعر بزاف، تنرش لهم الريحة كتحمقهم، كيقول لك واو، عطيني عطيني عطيني. شحال دايره؟ كنحشم نقول الثمن، حيت الناس مباشرة كيسمعوا الثمن تيقول لك آه. كيجيهم الثمن بسيط. مباشرة كيسمعوا الثمن تيقول لك 30 درهم. تقول لي هذاك اللي رشيتي لي في هذاك المجمع، تقول لي هذه راه كدير 250 درهم ياخذها عندك، تقول لي 340 درهم ياخذها عندك. علاش؟ لان كيعجبهم les chiffres اللي بعد الصفر الصفر الصفر. لان تيتخلعوا من الرخا. ولكن تبارك الله، هذا الصراحة تقال. ما تخلعوش من الرخا. هي كيدير العطر الزوجة ديالو، كيدير وليداتو، العائلة ديالو كلهم، عاد الزبائن اللي معايا سنين هذه، الحمد لله بفضل الله عمر شي واحد تأذى، ودائما مبرعين. ماشي ديك العطور اللي تيقولوا حنا خانزين ولا مجهدين. شحال ديال الناس كيخافوا لان استعملوا فعلا العطور ديال ال générique ولقاهم خانزين. هادو parfum générique. قرابي الاصلي 100%، وكلهم كيجيو من فرنسا كزيوت، والتتمه ديال الصنع عندهم كتكون عندنا في المغرب. واكيد ملي تيكون الجودة وكيكون الثمن بسيط، كنخدموا مع جميع الطبقات، يعني كنخدموا مع الناس كاملين. تتبيع الكثرة. Voilà. تتبيع الكثرة كيكون شوية الربح زايد، لان قليل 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 يكون الربح. هذا هو الهدف ديالي، وانا كنخدم انا ولد الشعب وخدمت مع ولاد الشعب، ما عندي ما ندير بالناس اللي غادي يبقى عليك يقول لك لا دير هادي دير هادي وكذوب ولا الاشارات الخاويه، لا خلينا. بما اننا ذكرنا وليدات الشعب وبنيات الشعب، كلمة للدراري اللي بغاو يديروا projet هكا صغير باش تنصحهم. انا كنقول لهم توكلوا على الله، ما يتعطلوش، غير هو الشرط الوحيد اللي عندهم هو يكونوا مستعدين باش يبداو في التجارة. اما كميدان ديال العطور 200 درهم تبدا، ما كاينش شي مشروع ب 200 درهم تبدا. علاش؟ لان 200 درهم تاخذ لك 10 القراعي، تقدر تمشي للقهوة تبيع مع الناس، تقدر تمشي شركات تبيع معاهم، حيت غير شي اللي غادي ياخذها عندك، كون على يقين. علاش؟ لان واخا يكون كاع خدام في الخدمة ديالو، ديال صحاب زعما هكا. كيجيو عندي الناس بزاف، ويبيع. بزاف. نشوف مع واحد البنت مسكينه تتقدى عندي حتى هي، نسمع الصوت ديالها تقدر. السلام عليكم، هذه شهادة من عندي. انا ديما كنتقدى على زياد، صراحة عنده عطور رائعة وكتبقى في الحوايج بزاف لمدة طويله، وكنصحكم كاملين تجيو عنده، راه كاين في المدينة. الله يحفظك. انت واش كتاخذي غير ليك انت ولا بالتجارة؟ انا déjà كناخذ من عنده بالجملة. بالجملة. واخا شاركي معنا مثلا غير فين كتبيعي، ما تقوليش فين بالضبط، ولكن واش كتبيعي les amis ديالك؟ كتبيعي؟ مع بنات صحاباتك في الدار؟ بنات صحاباتي في الدار، بزاف الجيران. كلشي كياخذ عندك؟ كلشي كياخذ من عندي وكيعاودوا ياخذوهم، حيت هادو les parfums ديال زياد. وكيبقاو مده طويلة ولا تيطيروا؟ كيبقاو اطول مده. صراحة انايا صبنت الحوايج وبقى فيهم الريحة. الله يسر لك اختي. شكرا، الله يخليك. شكرا بزاف. بزاف الناس تبارك الله تيجيو عندنا، ولكن راه ما تيقدروش يبانوا. كاين اللي الحكم العمل ديالو، كاين اللي ما تيرضاش، كاين اللي كيحشم، كاين اللي ما تيرضاش يدير، يقول لك انا داير l'original. واش نقول للناس انا كندير 30 درهم؟ انا كنقول لكم خبيو القرعة، واخا ديال زياد خبيوها، رشوا منها وخبيها، ما تبينهاش، حيت علاش؟ ملي يشموا فيك الناس غادي يحلفوا عليها original، وانا نحلف عليها حتى انا بان قريب من ال original بواحد المستوى هائل بزاف. وتنشكركم اختي، الله يرحم الوالدين. شكرا. تنشكرك وتنشكر شكرا لك نتايا والمغاربة كاملين لا يخطيك خارج الوطن ومن غير المسلمين كاملين. عيد مبارك سعيد عليهم وبالصحه والسلامة. شكرا خويا، بسلام عليكم. دابا موعد ان شاء الله مرة اخرى. بارك الله فيك. Bye bye. السلام عليكم.